السلام عليكم البنات. اليوم غادي نوجد معكم بيتزا كتجي رائعة البنات وفي الدار واقتصادية. هنا كناخذ شوية ديال الفينو وشوية ديال ال force، كنضيف عليه شوية الملحة وشوية ديال السكر وشوية ديال الخميره ديال الدار. من بعد هنايا زدت زيت العود والحليب بودر والزعتر، وكنعجنها وكندلكها مزيان وكنخليها ترتاح. وكندوز نوجد معكم الصوص. الصوص كناخذ مطيشه اللي حكيتها، شوية سكينجبير، شوية الزعتر، شوية التحميره، شوية القزبر حبوب. من بعد كنضيف مطيشه ديال الحك، شوية الزويته، وكنخليها طيب مزيان. هنا زدت شوية ديال الماء. هنايا البصله اللي قطعتها حتى هي هلال وشحرتها بشوية البزار وشوية الملحة، والفلفله حتى هي بشوية البزار وشوية الملحة. هنا من بعد ما ارتاحت ليا العجينة كناخذها كنقرصها انا بالفينو البنات في اللاطه نيشان. هنايا زدت شوية ديال خرمت هذيك العجينة مزيان وزدت عليها الصوص، ومن بعد زدت البصله والفلفله وزدت الطون والزيتون. هنا من بعد ما طابت ليا من التحت خرجتها، زدت عليها شوية زيت العود وشوية الملح شوية الزعتر وشوية ديال البزار، وهنا غنزيدها شوية ديال الكمون. جربوها البنات راه كتجي غزاله ورائعة واقتصادية. شوفوا كيفاش كتجي ما شاء الله. هنا زدت الفرماج.